المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله هذا اليوم في هذه الدورة المختصرة في علم المنطق، وسأبين بطريقة سهلة. أولاً، فلن أخرج عن المتن أبداً ولن أتوسع إلا عند الضرورة الملحة، يعني عند الحاجة الملحة يمكن الإنسان أن يخرج قليلاً، لكن الكلام سينصب على المتن فقط. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني، ما في مرجحات، فقط نفكك المتن ونتعرف على ما في المتن بطريقة معينة. الأمر الآخر، سأرسم بعض الأشياء أو الخرائط أو الجداول على السبورة، أريدكم أن تنقلوها، ومن أراد أن ينقلها بالقلم ينقلها، ومن أراد أن يستخدم الجوال في تصويرها يصور الصفحة، ثم إذا ذهب إلى البيت يفرغها بتفريغ أجود. وأتمنى أن بعضكم، خاصة الذين قد أتقنوا في الحاسب الآلي في طريقة الخرائط وما يتعلق بها، أن يحول لي هذه كل الخرائط إلى إيش؟ إلى الحاسب الآلي، أن كتبتها بالقلم، فأنا أريدها بطريقة أخرى، منها يستفيد هو ويستفيد غيره بإذن الله تعالى. علم المنطق لن أقدم له مقدمات المعروفة في العلوم أو المبادئ العشرة، إنما سأدخل مباشرة في هذا العلم بطريقة المثال. انتبهوا معي على السبورة. أنت جزاك الله خير. طيب، انتبهوا معي. خذوا هذا المثال. يقول، قبل ما أبدأ أتمنى من الإخوان في اليمين واللي في اليسار يأتون هنا، تعالوا هنا عند الخط هذا، أزيحوا المصاحف وتعالوا هنا. الإخوان هنا، اللي ما يبغى بكيفه، لكن اللي يبغى يقرب يأتي هنا. نعم، ما هو لازم أنكم تبقون على التكاية، أنتم إذا تبغون تسبقونهم تعالوا هنا. نعم، المصاحف خذوا يمنى ويسرى. يبغى يجلس يقرب علشان تتركون مجال للناس اللي خلفكم عشان تتابعون معي السبورة. خذوا هذا المثال. خالد مجتهد وكل مجتهد ناجح. هذا هو المثال أمامكم. فكم الكرسي، جزاك الله خير. إذن عندي خالد مجتهد وكل مجتهد ناجح. طيب، تروح هذه مع هذه زي طريقة الرياضيات عندما كنتم تدرسون الرياضيات بهذا الشكل، تروح كلمة مجتهد، يبقى النتيجة خالد قولوا ناجح. هذه خلاصة علم المنطق. هذا هو المراد من علم المنطق اللي يسمونه القياس. علم المنطق فيه 3 موضوعات. الموضوع الأول التصور، ثم مجموعة تصورات تعطي شيء واحد وهو قولوا التصديق. مجموعة تصديقات تعطي القياس. التصور، مجموعة تصورات تعطي ماذا؟ التصديق. مجموعة تصديقات تعطي القياس. طيب، خلونا نشوف هذه الموضوعات. تصور، سندرس تصور ثم تصديق ثم ماذا؟ قياس. إذن عندنا 3 موضوعات، 1 2 3. نطبقها على المثال.
فعندي المثال هذا، كم كلمة عندي في هذا المثال؟ كم كلمة؟ قل 3 كلمات: خالد ومجتهد وإيش؟ وناجح. خلوا كل تسوير: خالد ومجتهد وناجح. إذن عندي كم كلمة؟ 3 كلمات. إذن الأمر الأول أقوم بدراسة هذه الكلمات الإيش؟ ال3. أدرس كلمة خالد، وأدرس كلمة مجتهد، وأدرس كلمة ناجح. هذا عندما أتصور، أنا الآن أريد أن أتصور خالد. الحمد لله إمام المسجد إيش؟ اسمه خالد، فنطبق عليه مباشرة. أنا أتصور خالد، تصوره في الذهن، وأتصور إيش معنى مجتهد، إيش معنى كلمة مجتهد، وتصور ما معنى كلمة ناجح. التصورات هذه اسمها تصور كلها. طيب، ما الذي يؤدي إلى التصور؟ شو الشيء الذي يمكن أن يوصلنا إلى صحة التصور؟ أن يقوم بإيش؟ بتعريف إيش؟ بتعريف خالد، بتعريف مجتهد، بتعريف إيش؟ ناجح. وضحت الفكرة؟ إذن أول شيء أدرس هذه الكلمات ال3. طيب، درست كلمة خالد لوحدها ووصلت إلى تصور معين. ما معنى تصور؟ يعني الآن أنا أقول لكم أشياء وأبغاكم تصورونها معي. أسد، تصورتوا الأسد في أذهانكم؟ تصورتوا على شكل نملة كذا؟ ولا إيش اللي جاء في أذهانكم؟ الأسد الحيوان السبع المفترس، صح ولا لا؟ تصور فيل، نسيت أقفله. تصور فيل، كيف تتصور الفيل؟ على شكل سمكة؟ مستحيل. إذا اللي في ذهنك الفيل له خرطوم وله نابين، هذا هو التصور. طيب، فالتصور لابد يكون في البداية. طيب، انتهينا من التصور، يكون عن طريق الدلالة، يكون عن طريق التعريف، ونستخدم في التعريف الألفاظ، وسيكون دراستنا اليوم إن شاء الله كلها في التصور. طيب، تصورت هذا وتصورت هذا وتصورت هذا. نجي خالد مجتهد، نسبت الاجتهاد إلى خالد ونسبت النجاح إلى المجتهد، فلما جاني مجموعة تصورات أعطتني تصديق. إذن إيش أقول؟ خالد مجتهد، هذه اسمها عندنا قضية. اسمها ماذا؟ قضية. طيب، وهذه أيضا نسبنا النجاح إلى كل مجتهد، هذه قضية ثانية. إذن هذه قضية ثانية. وخالد ناجح، النتيجة قضية إيش؟ ثالثة. إذن كل واحدة منها اسمها قضية، فيه نسبة بينها. طيب، هل صحيح أن خالد مجتهد؟ يمكن صدق مجتهد، يمكن كذب، ما هو مجتهد، لعاب. خلاص؟ إذن يمكن يجيني واحد يقول صحيح خالد مجتهد صدق، فهذا تصديق. يقول خالد والله ما هو مجتهد، يكون إيش؟ تكذيب. لكنهم استخدموا اللفظ الأجود فقالوا ليش؟ تصديق فقط. كل مجتهد ناجح، هل كل مجتهد ناجح؟ هنا يأتي السؤال، فكروا فيها. هل كل مجتهد ناجح؟ يمكن، خلاص، فيمكن أن تكون تصديق، يمكن أن تكون تكذيب. إذن وهنا تنبني النتيجة، صحة النتيجة على صحة هذين الأمرين. هذه اسمها المقدمة الأولى، وهذه المقدمة الثانية، وتعطي نتيجة. إذن نقول هذا تصور، العلاقة اللي بينها تصديق أو قضية، هذه العلاقة بينها. إذن وصلنا درجة التصديق. لما جبنا مجموعة تصديقات، جبنا تصديقين فقط، خالد مجتهد وكل مجتهد ناجح، تعطي نتيجة وهي إيش؟ خالد ناجح، هذا اسمه قياس. إذن هذا تصور، هذا تصديق، المجموع كله ماذا؟ المجموع، هذا المجموع كله يسمى ماذا؟ قياس. وهنا يأتي دور، وهنا القياس هو خلاصة علم المنطق، هو النتيجة النهائية. ولذلك دراستنا من البدايات إلى نصل للنهايات هو الهدف منها هذه. ولذلك الطريقة الصحيحة عندما تدرس شيء تبدأ بالنهايات، ما تبدأ بالبدايات، ثم تدرس حتى تصل النهاية.
فأنا بدأت بالنهاية فأعطيتكم القياس، ثم رجعت مرة من جديد أدرس من الأول أدرس التصور ثم التصديق ثم القياس. واضحة الفكرة؟ نعطي مثال آخر. البر، هذا مثال فقهي، مطعوم، كل مطعوم ربا. البر مطعوم وكل مطعوم ربا. طيب ايش اسوي؟ على طريقة زي ما قلت لكم الرياضيات، تروح هذه مع هذه، اذن ايش النتيجة؟ البر ربا، صح ولا لا؟ وهذه نستخدمها في الفقه ويسمى قياس الشمول، أو كل بر ربا. طيب المثال اللي يشتهر عند المناطقة، المثال الذي يشتهر عند المناطقة وهو العالم متغير وكل متغير حادث. النتيجة العالم حادث، تروح هذه مع هذه ويبقى العالم حادث. طيب الآن نبغى ندرس الجوانب الثلاثة. أنا أعيد الكلام اللي قلته هنا. كم كلمة موجودة في القياس هذا؟ 3 كلمات. طبعا القياس يمكن يكون، التصورات يمكن أو الكلمات تكون أوسع، لكن احنا جبنا أبسط أو أسهل شيء، وهو القضية تكون من كلمتين والقياس يكون من قضيتين فقط، وهو أقل شيء. نترك مثلا 3 قضايا 4 قضايا وش النتيجة منها، هذه سنتركها. فعندي 3 كلمات. الكلمة الأولى العالم، الكلمة الثانية متغير، الكلمة الثالثة ايش؟ حادث. العالم متغير وكل متغير حادث. نجي ندرسها. العالم متغير، هذا الكون متغير يتحرك، إذن يتغير. فيها إشكال هذه؟ ما فيها إشكال. طيب كل متغير حادث، هل فيها إشكال؟ نعم. هل كل متغير حادث؟ المناطق يقولون نعم، وعلماء الكلام يقولون نعم، ولذلك انكروا الصفات الفعلية. النتيجة العالم حادث. نفرح بها نقول والله أثبتوا أن العالم مخلوق وليس بقدم العالم. هذا الكلام ما ينفعنا، لأن هذا الدليل فيه الإشكال هذا. طيب أيهما الكبرى وأيهما الصغرى في المقدمتين؟ هذه المقدمة الأولى الثانية، الأولى الثانية، الأولى الثانية. أيهما الكبرى وأيهما الصغرى؟ أبغى أسمع منكم. لا، أيهما الكبرى في القضيتين؟ القضية الكبرى، المقدمة الكبرى، المقدمة الصغرى. أيوة أنت. الثانية إيش؟ الثانية إيش؟ الكبرى. أحسنت. إذا المقدمة الكبرى الثانية، لأنه يقول كل مجتهد ناجح. الصغرى شو تكون؟ المقدمة الأولى. المقدمة الأولى مقدمة صغرى، لأن خالد فقط مجتهد. هنا البر فقط مطعوم، لكن كل مطعوم ربا هذه مقدمة كبرى يدخل فيها غير البر. هنا العالم متغير، كل متغير حادث، سواء في العالم الموجود القريب منا أو العالم البعيد. فهذه اسمها المقدمة الصغرى، وهذه اسمها ليش؟ المقدمة الكبرى. سجلوها عندكم. المقدمة الصغرى، المقدمة الكبرى، النتيجة. خلاص سجلوها، أنا ما أقدر أسجلها على السبورة، سجلوها أنتم عندكم في الأوراق. مقدمة صغرى وهي خالد مجتهد، اللي هي القضية الأولى. هذه اسمها التحقيق المناط، يعني حققناه في خالد. خلاص. طيب المقدمة الكبرى هي القاعدة، هي التعليل. أنا أعلل أن نجاح أي إنسان باجتهاده، فهي تعليل، وهي تعتبر ليش؟ المقدمة الكبرى ينضوي تحتها المقدمة الصغرى. ثم تطلع بعد ذلك النتيجة بين المقدمة الصغرى والمقدمة ليش الكبرى. بعدين بندرس إن شاء الله أشياء أخرى حول هذه ليش؟ هذا الشكل، حول هذا الشكل. كذلك هنا هذه المقدمة الصغرى، هذه المقدمة الكبرى، وهذه النتيجة. مقدمة صغرى كبرى نتيجة. واضح المسألة؟ خلاص وضحت.
إذن عندنا اكتشفنا 3 أشياء: تصور، تصديق، قياس. التصور أتصور كل كلمة لوحدها. التصديق مجموعة تصورات تعطي تصديق، فعندي كلمتين فيها تصور، خالد ومجتهد، النسبة اللي بينها تسمى قضية وهي التصديق. ثم المجموع يعطي القياس. إذن مجموعة تصورات تعطي تصديق، مجموعة تصديقات تعطي إيش؟ قياس. واضح المسألة؟ خلاص؟ طيب نبدأ الآن ونمسك كلمة مجتهد، نمسك كلمة ناجح، نمسك كلمة بر مطعوم، ونبغى نشوف دلالتها. فننتقل لمرحلة جديدة وهي مرحلة ليش؟ التعرف على الدلالة. خلاص؟ كتبت لي على السبورة، واحد يمسح السبورة. طيب، أنواع الدلالات. نبدأ أنواع الدلالات. الدلالات وأهم دلالة هي اللفظية. دلالة ماذا؟ لفظية. ودلالة أكيد ليست لفظية، غير لفظية. هل يمكن يكون هناك تقسيم آخر غير هذا؟ هل يمكن أن يوجد تقسيم آخر غير هذا؟ لا. طيب، الدلالة اللفظية لها 3 حالات. الدلالة اللفظية لها 3 حالات: دلالة وضعها لفظية وضعها العرب أو وضعها الإنسان، فتكون دلالة لفظية ماذا؟ وضعية من الأصل. تعرف ايش معنى وضع؟ هو أول مرة، وضعت أول مرة، فتسمى دلالة وضعية، لفظية وضعية. ودلالة لفظية طبيعية، ودلالة لفظية عقلية. طيب، نأتي إلى الدلالات اللفظية غير اللفظية، يا أنها وضعها الإنسان، يا أنها بطبيعة الإنسان فهي طبيعية أو طبيعية. بعضهم يقول طبيعية، أنا يظهر لي والله أعلم لا فرق، ليس فرقا كبيرا. وأخيرا الدلالة العقلية بدلالة اللزوم. طيب، دلالة لفظية وضعية، يعني وضعتها العرب في لغتها. عندي في اللغة وضع، يعني العرب أول ما وضعت ألفاظ، سمت مثلا هذه صبورة، هذا جدار، هذا سقف، هذه أرض، فهي تسميات وضعتها العرب في البداية، هذه اسمها دلالة لفظية وضعية، وهذا الغالب في الألفاظ، صح ولا لا؟ طيب، دلالة لفظية وضعية، يمكن تعطوني أمثلة؟ أيوة خالد. الإنسان، أحسنت، زيد الإنسان أو الإنسان. فالإنسان وضعته العرب على الشخص اللي مثلي مثلك. الأسد وضعته العرب على الحيوان المعروف، الغزال وضعته العرب على الحيوان المعروف، الشجر إلى آخره، الحجر، أي شيء. فهذا من وضع العرب، فهي دلالة لفظية قيلت باللسان ووضعية. دلالة لفظية طبيعية، يعني تخرج من اللسان لكنها لا تدل على شيء، إنما ليس لها وضع من الأصل عند العرب، تحصل بسبب دافع داخلي فيك، مثل أح مثلا. أحسنت، مثل كلمة أح، أو للتألم، أو أف للتضجر. أح مثلا للتألم، لما حرقته قال ماذا؟ قال أح.
فهذا للتألم، أو أف للتضجر. واضح هذه؟ طيب دلالة لفظية عقلية، أكيد الدلالة اللفظية العقلية تصلح مع الوضعية، لكن في شيء آخر استنبطناه. أنت أي بس إنها ما هي لفظية، أبغى شيء كلام. عرفت الآن؟ ما هو الآن إيش موجود هنا؟ لفظية، أبغاها لفظ، لكن الأقدام تدل على المشي، هذه العقلية هناك غير الوضعية غير اللفظية. أيوة، دلالة مثلا سمعت، أنا سجلها لكم، سمعت صوت إنسان من خلف جدار يناديك. استنبطوا لي الدلالات الموجودة فيها. أكيد يقول يا محمد يا عبد الله يناديك، إذن هذه دلالة ماذا؟ لفظية ولا ما هي لفظية؟ يناديك يقول يا محمد، صح ولا لا؟ تستنبط أنت منها ماذا؟ استنبطوا لي، كل واحد يستنبط لي حاجة. أنت الصوت على المصور، أي على وجود إنسان، صح ولا لا؟ وجود إنسان، جيد. غيرها؟ أيوة، تدل على حياة، إن هذا الإنسان حي. ها، يناديك باسمك، متكلم، ها، يعرفك، صح ولا لا؟ متكلم يعرفك. هذه كلها دلالات لفظية تتعلق بالجانب العقلي، جانب استنباط، جانب، لكن لابد يكون الاستنباط إلزامي، ما ينفك، غير مفارق. إذن صار عندي كم في الدلالة اللفظية؟ 3 أنواع. يا وضعية، كلمة إنسان عندما تقول إنسان، عندما تقول زيد، عندما تقول بكر. طبيعية، وهذه الغالب، وهذه هي الأصل أصلا. طبيعية مثل للتألم، شقت يده فقال أي هذا المريض يتألم. أو أف للتضجر. الدلالة العقلية أن سمع صوت إنسان من خلف جدار ينادي يا فلان، فهنا نقول ماذا؟ هذه دلالة ماذا؟ دلالة عقلية، لكنها لفظية، فبدينا نحكم عليه أنه إنسان، وأنه فيه حياة، وأنه متكلم، وأنه يعرفك، صح ولا لا؟ طيب ننتقل الآن إلى الدلالة غير اللفظية الوضعية. الدلالة غير اللفظية الوضعية. طيب دلالة غير لفظية وضعية، وضعها الإنسان، مثل قل أنت، ما في إلا أنت. الإشارة والكتابة دلالة لفظية وضعية، غير لفظية وضعية، وضعها الإنسان. مثل الإشارة الحمراء في الطرق، هل هي دلالة عقلية هذه ولا وضعها الإنسان؟ تخيلوا أن بلد من البلاد خلوا الإشارة إذا هي خضراء توقف، وإذا حمراء تمشي، إذا وضعها الإنسان ولا ما وضعها؟ هنا الإنسان وضع أن الإشارة الحمراء تقف، دلالة الإشارة الحمراء، الإشارة الخضراء تمشي، واضح؟ فهذه، لكن هل هي لفظية؟ لا. هل هي موضع الإنسان؟ نعم، فهي واضحة في الإشارة الحمراء التي في الطرق. طيب دلالة غير لفظية طبيعية، بطبيعة الإنسان، من داخل الإنسان، زي هذه الدلالة الطبيعية، أن أول من جرح قال أي أو صح ولا لا؟ بطبيعته. فهنا يا محمد، الدخان تدل على النار، دلالة عقلية هذه، غير لفظية طبيعية، يمكن تكون لا، مثل حمرة الخجل، الإنسان لما خجل احمر وجهه، هذا وضع طبيعي ولا ما هو طبيعي؟ هل يحتاج إلى تكلف؟ ما يحتاج إلى تكلف، هذا معروف بطبيعة الإنسان، ولم يضعه الإنسان. الدلالة العقلية، الدخان يدل على الحريق، صح؟ الدخان يدل على النار، الدخان يدل على النار. أيوة، النطق يدل على إيش؟ الإنسان على الإدراك. ما هو أحيانا يجيك جهازي كله صوت مثلا، ما تقدر تضبط هذه القضية، لكن زي هذه الدخان يدل على الحريق. الرائحة الكريهة تدل على أن في جيفة،
صح ولا لا؟ وهكذا. فهذه تعتبر من الدلالات ليش؟ العقلية. انتهينا، كتبتوها خلاص؟ طيب، ايش تتوقعون علم المنطق يتعلق بأي دلالة من هذه؟ علم المنطق لا يتعلق إلا بدلالة من هذه الست، بس دلالة واحدة والباقي مع السلامة. أيوة أنت. اللفظية الوضعية. علم المنطق يدل على هذه فقط، هذه لا علاقة بالمنطق. أما هذه فلا علاقة لها بالمنطق. ليش؟ لأنها جاية من طبيعة الإنسان، ما تقدر تبني عليها جانب منطقي، جانب إرادة، ما تقدر تركب منها مسائل. هذه دلالة عقلية بعيدة. خلاص؟ الدلالات غير اللفظية ما لها دخل في المنطق. المنطق فيه نطق، فيه وضع قواعد، فكلها الثلاث ما تنفع. إذن ليس عندنا إلا الدلالة اللفظية ليش؟ الوضعية. البحث إلى الآن ما بدأنا في ليش؟ في القراءة، باقي. طيب، نبدأ الآن في الدلالة اللفظية الوضعية. واحد يمسح السبورة، كتبتوها ولا صورتوا؟ اللي بطيء في الكتابة يصور. زي ما قلت لكم أنا أبغاها بعدين، ناس ممكن يضبطونها لنا على شكل جداول، مربعات، خرائط إلى آخره. جزاك الله خير. إذن أعيد الدلالة، قولوا أنتم: اللفظية، الوضعية، وألغي الباقية. الباقية ما تهمني، أنا يهمني هذه الدلالة اللفظية الوضعية. هذه الدلالة اللفظية الوضعية نقسمها إلى 3 أقسام، ولا تحتمل إلا هذه ال3 الأقسام. مطابقة، وعكس المطابقة التزام. يتطابقها بالضبط، يا أنها إيش؟ يا أنها تلزم منها وإن كانت خارجة عنها. الحالة الوسطى تضمن، دلالة تضمن. الآن نبدأ نقرأ. اسمحوا لي، أنا كنت ودي واحد منكم يقرأ، لكن يمكن نحتاج واحد بعدين يقرأ إن شاء الله تعالى، بس يحتاج الميكروفون، فأنا اللي بقرأ. مكتوب إيساغوجي، وجدتوها في أول سطر عندكم، إيساغوجي. خلاص؟ إيش هو إيساغوجي؟ ما بشرح إيش معنى كلمة إيساغوجي. المؤلف أثير الدين الأبهري عربي، ومع ذلك سماها إيساغوجي. إيش معنى هذه الكلمة؟ ما هو وقتها الآن، عندما يأتي وقتها أقول إيش معنى هذه الكلمة. خلاص؟ في وقتها إن شاء الله تعالى. إيساغوجي إيش يقول؟ اللفظ الدال بالوضع. فهمتوا الآن؟ انتبهوا مع السبورة. اللفظ الدال بالوضع، واضحة السبورة؟ لفظية، دلالة لفظية وضعية. هذا الذي قاله أثير الدين. قال عندك في المذكرة: اللفظ الدال بالوضع يدل على تمام ما وضع له بالمطابقة. وسجلها. المطابقة ما معناها؟ يدل على تمام ما وضع له بالمطابقة. كمل يا خالد، اقرأ لي ايش قال بعدها. وعلى جزئه بالتضمن. اي نعم، وعلى جزئه بالتضمن. ايوه، وعلى ما يلازمه في الذهن. وعلى ما يلازمه في الذهن، آسف، في الذهن
بالالتزام. إذن صار انقسم معي الدلالة اللفظية الوضعية مثل لفظة إنسان، مثل لفظة زيت، مثل لفظة جدار، مثل لفظة مسجد إلى آخره. نأخذ المسجد مثلا، إن كان دل على تمام موضع له المسجد فهو طابق اللفظ المعنى، طابق كل اللفظ كل المعنى. وإذا كان على جزئه فهو التضمن. مثلا رأيت مسجدا، أنا وأنا ماشي في سيارتي شفت المنارة، قلت شفت مسجد. هل أنا شفت المسجد ولا شفت جزء من أجزاء المسجد؟ شفت المنارة، صح ولا لا؟ وعلى الالتزام بالإيش؟ ولا على ما لا يلزمه في الذهن. عندما أقول مسجد على طول يأتي في ذهنك الصلاة وما يتعلق بها من إيش؟ من أحكام متعلقة بالإيش؟ بالمسجد. أنا أبغى الآن نطبق في المسجد. ماذا نقول؟ إذا رأى كل المسجد قلنا ماذا؟ مطابقة، صح ولا لا؟ رأى المنارة، أي نعم، رأى المنارة، هل رأى المسجد كله ولا رأى جزء من المسجد؟ فسماه فقال رأيت المسجد، لأن المنارة جزء من المسجد. المنارة داخلة ضمن المسجد، خلاص. علم بالصلاة، علم بذكر، علم بالمسجد، يعني ما يتعلق فيه في الذهن بقضية أداء الصلاة والعلم وغيره. طيب نبغى نطبق الإنسان. نعم تفضل. الالتزام يمكن تربطه بالصلاة، تربطه بإيش بعد يا أخوان؟ بالأذان مثلا، مع أن لك عليها هذه الأمثلة فيها شوية. أيوة. طيب نبغى نطبق الإنسان ونجعل في الإنسان مطابقة وتضمن والتزام. يلا نبغى واحد يطبق. أيوة أنت. رأى زيد فقال هذا إنسان، رأى زيد فقال هذا إنسان، مطابقة. توافقونه؟ عيا يقول لا. عرفتوا؟ يقول لك ايش؟ زيد جزء من الإنسان. إذن زيد هذا يدخل في التضمن، لأن زيد أحد أفراد الإنسان. فأنت تقول لما رأيت زيد قلت رأيت إنسان، خلاص، أحد أفراده أو أحد أجزائه زيد. إذن هذا بالتضمن ما يسمى بالمطابقة. الإنسان في المطابقة، الإنسان. أحسنت. إذن نأتي إلى كلمة إنسان. اسمحوا لي شوية بس اكتبها. إنسان. إذا أردت أقصد الإنسان مطابقة على كلمة حيوان ناطق، صح ولا لا؟ طبعا حيوان يعني من الحياة. ما يجيني واحد يقول لي يعني الإنسان مثل الشاه مثل الخروف، نقول لا، المقصود بالإنسان بالحيوانية هنا المقصود بها ليش؟ الحياة. وناطق يعني يتكلم. ما طال الله عز وجل يقول منطق الطير، يعني ايش ناطق؟ الإدراك. معناها الإدراك، معناها أنه مفكر، أنه مدرك، فتجمع التفكير والإدراك. وهذه خصوصية للإنسان، في خصوصية ذاتية. طيب الإنسان حيوان ناطق. طيب نبغى في الإنسان هنا، لا زيد ما عندنا مشكلة فيه، هذا أحد أفراده صحيحة، كلمة صحيحة. لا في شيء آخر، وهذا اللي قاله المؤلف في الكتاب. أيوة، إما حيوان أو ناطق. فلما قسم التعريف قال إن كان الإنسان حيوان، إن كان عرفنا الإنسان حيوان فهذا تضمن، وإن عرفنا الإنسان ناطق فهذا تضمن، وإذا عرفنا حيوان ناطق فقد طابق. وأيضا زي ما ذكرتوا أنتم قبل شوية كلمة زيد. فزيد عندما أقول إنسان وأنا رأيت زيدا فقلت رأيت إنسانا، فزيد ضمن الإنسان،
خلاص. طيب التزام، ها نبغى التزام. أيوة أنت شيخ. العلم مثلا، الحياة، لكن العلم والحياة هنا طبعا تأخذ الحكم بالقوة، خلاص ليست على أصلها، ستأتي إن شاء الله القوة والفعل سيأتي. إذا وضحت الآن المطابقة والتضمن والالتزام. طيب سجلوا عندكم اسم الله الخالق، طبقوا عليه مطابقة تضمن والتزام. يلا اسم الله الخالق، وزعوها على مطابقة وتضمن والتزام. خلصتوا خلاص؟ اسم الله الخالق طبقوا عليها الثلاث الدلالات، وهذا ابن عثيمين في القواعد المثلى في أسماء الله وصفاته الحسنى، وحافظ الحكمي في أعلام السنة المنشورة أوردوا أمثلة على هذا. فما رأيكم؟ نبغى دلالة التضمن والالتزام ومطابقة في اسم الله الخالق فقط، بناخذ هذا الاسم فقط، ولا مفروض نطبق على مجموعة أسماء من أسماء الله يستخدمها علماء العقيدة هذه الثلاث في كتبهم، خاصة عند مقام الرد. طيب خلصتوا خلاص؟ ايش كتبتوا في دلالة المطابقة؟ اللي يعرف يرفع يده. أيوة أنت. على ذات الله تعتبر ماذا؟ مطابقة. طيب أنا أسجل وبعدين ناقش. تقول اسم الله الخالق على ذات الله تعتبر مطابقة، صح ولا لا؟ طيب والتضمن طبعا بعدين نشوف هل صحيح ولا لا. التضمن أيوة أنت. يعني أنت ما أنت موافق على المطابقة ترى أنها أخطأ. طيب إيش الصواب؟ على صفة الخلق. سمعت إيش قال؟ يقول تدل على أمرين، على ذات الله زايد صفة الخلق المجموع. التضمن إما على ذات الله فقط أو صفة الخلق فقط. سمعت إيش قال؟ واحدة منها أحط أو وأحط عليها دائرة. طيب الالتزام صفة الله الخالق يلزم منها في حقه سبحانه وتعالى ماذا؟ الجاذي. يلزم شيء آخر. قولوا. أيوة أحمد. الحياة والعلم. الحياة والقدرة والعلم، يلزم منها الحياة والقدرة والعلم. طيب الحياة لن يكون خالق وهو ما هو حي، مستحيل. لن يكون قادر، لن يكون خالق إلا وهو قادر. لن يكون خالق إلا وهو عالم، فالجاهل لا يخلق. إذن هذه ثلاث صفات، ويمكن تلقى صفات أخرى، أنا ما ذكرنا إلا ثلاث بس. الالتزام. إذن الخالق تدل على ذات الله وعلى صفة الخلق بمجموعها مطابقة. على أحد الأمرين سكر شيء. على أحد الأمرين ماذا؟ تضمن. فعلى أن على ذات الله فقط هذا تضمن، على صفة الخلق فقط هذا تضمن. خلاص؟ طيب وبالالتزام كما ذكرنا. طيب الصلاة، وقال أحدهم أنا أعلم أحكام الصلاة. أباكم تبينون لي وجه ليش أوجه الثلاثة أو الدلالات الثلاث في الصلاة. سجلوها. إيش؟ إيه صح. إيه هذه صح اللي كتبت على السبورة. مشايخ
خلاص. طيب أين وجه المطابقة؟ أيوة، أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة. أقوال الصلاة، أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. هذه دلالة إيش؟ مطابقة. طيب الصلاة فالتضمن المجموعة اللي هنا، الركوع، الأذكار، الركوع، السجود، الأذكار. ولذلك تجد في القرآن الله عز وجل سمى الصلاة ركوعا، أو سمى الركوع سمى الصلاة ركوعا، والسجود كذلك. طيب الالتزام، الأوقات لا، أحيانا قد يصلي في غير وقت صلوات الفريضة. أنت تتكلم في الفريضة، احنا نبغى في كل الصلوات. طلب العلم، هل طلب العلم يلزم منها؟ خلنا نسجلها. هل طلب العلم يلزم منها الصلاة لزوم لا ينفك؟ حتى العلم بأركانه، هل طلب العلم يلزم منه؟ لا، ما يلزم. نعم. أنت الدعاء أحد أفراد في التضمن. استقبال القبلة شرط، والله يبغى لها شوية لزوم، بس لزوم عقلي ذهني. شروط الصلاة تعتبر من طيب أسلم لكم، مع أن والله باقي أفكر فيها. ليه؟ لأنها اللزوم. الآن بناقش نقطة توضح هذه الفكرة. خلونا نقول زي ما قال زملائكم شروط الصلاة، سواء استقبال القبلة أو اجتناب النجاسة أو دخول إلى آخره، النية إلى آخره. طيب دلالة المطابقة دلالة وضعية. دلالة المطابقة دلالة وضعية. دلالة الالتزام دلالة ماذا؟ يعرف يرفع إذا أنت عقلية. دلالة التزام عقلية، إذن جيد. وهذه وضعية، صح ولا لا؟ طيب ودلالة التضمن فكروا. يعرف يرفع يده، يتشجع كذا ويقول أنا، حتى لو خطأ. قل فعلية، تضمن يا شيخ. يا وضعية يا عقلية، ايش تختار منها؟ منصور. وضعية تصريفية. عقلية. تحتمل تكون وضعية، صح، وتحتمل تكون عقلية. نعم، وتحتمل تكون عقلية. وهذه فيها قولان عند المناطق، حتى المناطق عندهم. خلنا بسكر. آسف، عقلية وضعية، عقلية، وضعية، وقيل عقلية. خلاص. إذن يبقى هذه أنا أشغل أنفسنا بها كثيرا. إذا دلالة الالتزام هذه دلالة عقلية لا إشكال، وإن قيل أنها وضعية هذه مطابقة وضعية لا إشكال بإذن الله تعالى. تفضل يا شيخ. بالنسبة لشروط الصلاة ما ذكرنا أنه لا ألا تنفك عنه. لزوم عقلي يا شيخ. يحصل الصلاة هذه اللي قلنا في المطابقة وفي التضمن، ومع ذلك لا يلتزم بشيء. بس إن دلالة الالتزام ذهنية عقلية. مثل أنا أوضح لكم الفكرة يا شيخ. دلالة الالتزام أعطيك مثال عليها. السقف يلزم منه ماذا؟ من في جدار. هل في سقف في الدنيا بدون جدار؟ مستحيل. فالسقف يلزم منه الجدار. خلاص؟ يعني فإذا قلت أنا سقف، إيش تفهموا منه؟ إن في جدار. لو أننا جبنا سقف وضعناه على الأرض يسمى سقف؟ ما في سقف إلا بجدار. هذا جانب عقلي.
لكن اللزوم اللي ذكرته لي لزوم شرعي، واللزوم الشرعي ليس لزوم عقلي تابع عند المناطق، يمكن في الفقهاء لكن في المناطق لا. لذلك أنا قلت لكم عندي إشكال فيها. لكن السقف للجدار هذا لزوم عقلي لا إشكال. ودائما ترى اللزوم العقلي مبني على تراكم معرفي حسي. وضحت الفكرة يا شيخ؟ مثال شرعي شيخ. طيب ها؟ الصلاة شرعي، مثال شرعي. إيه شرعي ما ينفع معنا في المنطق. في المنطق ما ينفعنا. احنا ما نبغى تعريف شرعي، ما نبغى تعريف شرعي، احنا نبغى تعريف عقلي. ايوه شيخ. بالإرادة ممكن، لازم عقلي. الإرادة ممكن تسجلوا الإرادة في الصلاة. طيب نبغى منكم الآن أنا أذكر لكم آية وتسجلون عندكم رأس الآية ثم تعطوني رأيكم في من أي أنواع الدلالات هي. سؤال اكتب. قال الله تعالى: جعلوا أصابعهم في آذانهم. جعلوا أصابعهم في آذانهم. اكتبوا الدلالة حقتها. خلاص؟ لا أحد يتكلم. 2. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. سجلوا الدلالات حقتها. هذه كل واحدة لها دلالة خاصة. خلاص انتهيتوا؟ يا مشايخ، جعلوا أصابعهم في آذانهم من أي أنواع الدلالات؟ نريد وجها جديدا. مساعد. الالتزام. جعلوا أصابعهم في آذانهم. كيف التزام؟ يمكن صحيح وأنا ما أدري. شو وجه إنه دلالة التزام؟ تلتزم؟ أنا ما ذكرت الصاعقة يا شيخ. إيه أنت؟ تضمن ليش؟ والإصبع كله لن يدخل في الأذن، فقال جعلوا أصابعهم يقصد رأس الأنملة. إذن هذه دلالة تضمن، يقصد رأس الأنملة، فهذه داخلة في دلالات التضمن. طيب الآية الثانية: وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. فقوله فإن الله غفور رحيم فيها دلالة. أنت التزام. كيف؟ يلزم منها ليش؟ المغفرة والرحمة. أن الله غفور رحيم يلزم منه المغفرة والرحمة. طيب انتهيتوا؟ أيوة شيخ. واسم الغفور يأخذ المطابقة في المغفرة والذات. أحسنت. لا بس هنا في الآية السياق كأنه دلالة علة، فهي التزام. طيب نقرأ الآن يا مشايخ. قال: اللفظ الدال بالوضع يدل على تمام ما وضع له بالمطابقة، وعلى جزئه بتضمن إن كان له جزء، وعلى ما يلازمه في الذهن بالالتزام كالإنسان. الآن يبغى يطبق. فإنه يدل على الحيوان الناطق بالمطابقة، وعلى أحدهما بالتضمن. يا حيوان يا ناطق. سجلينها ولا قد راحت؟ فإن قلنا الإنسان حيوان فقط تضمن، وإن قلنا الإنسان ناطق فقط تضمن. وعلى قابل التعلم وصناعة الكتابة بالالتزام. يعني أن الإنسان قابل يتعلم وما هو قابل يتعلم، قابل يكتب ولا ما هو قابل يكتب. نعم، هذا بالالتزام. ثم اللفظ. الآن بقرأ وأودي تركزون معي وترسمون لكم خريطة ذهنية للكلام اللي بقوله. ثم اللفظ أي المطابقة، إما مفرد وهو الذي لا يراد بالجزء منه دلالة على جزء معناه كالإنسان، وإما مؤلف وهو الذي لا يكون كذلك كرامي الحجارة،
والمفرد إما كلي وهو الذي لا يمنع نفس تصور مفهومه عن وقوع الشركة فيه، وإما جزئي وهو الذي يمنع نفس تصور مفهومه من ذلك كزيد. والكلي إما ذاتي وهو الذي يدخل في حقيقة جزئياته كالحيوان بالنسبة إلى الإنسان والفرس، وإما عرضي وهو بخلافه كالضاحك بالنسبة إلى الإنسان. نقطة. اشرحوا لي ارسموا لي رسمة خريطة ذهنية على طريقة ما على السبورة بالطريقة هذه. ارسموا لي خريطة ذهنية للكلام الذي قرأته الآن من قوله ثم اللفظ إلى قوله والكل إما ذاتي وهو الذي يدخل وإما عرضي وبخلافه كالضاحك بالنسبة إلى الإنسان. إلى هنا. ارسم لها خريطة ذهنية على الشكل هذا يا شيخ. تكتب دلالة اللفظ بالمطابقة ثم اقسمها نصفين وهكذا على الشكل هذا. ها؟ اللفظ دلالة اللفظ بالمطابقة، لأن الآن بدأ مباحث الألفاظ. ها؟ إلى قولنا كالضاحك بالنسبة إلى الإنسان. لقيتها؟ أظن السطر السابع الظاهر أو الثامن. وإما عرضي وهو بخلافه كالضاحك بالنسبة للإنسان. بس إلى هنا. ها؟ لا بس أبغى كلمات. أحسنت. عندي مويه ولا شيء الله يكرمك، لو احتجت قلت لك ما انت ببعيد. عاد امسح السبوره. اللي ينتهي يرفع يده. خلاص الجمهور نبدأ. ما اللي خطه كويس خطه جيد عشان يبدأ يكتب نبدأ نشغله يكتب. الشيخ خالد لا نبغى واحد يبغى يطلع، ما بلزم الشيخ خالد إذا ورد يطلع اطلع. تابع الشيخ فهد إلى أن ينتهي وتعرفون إن شاء الله بعدها تتضح لكم الصورة إن شاء الله. خذ أوراقك معك يا شيخ. ينوع في الأقلام يا شيخ. انتهيت يا شيخ؟ خلاص جزاك الله خير يا شيخ، كتب الله اجرك.
طيب خذ راحتكم ما في مشكلة. طيب نطبق اللفظ طبعا بالمطابقة. أو مؤلف يعني مركب، طبعا في تأليف وفي تركيب، لكن خلوها سواء ما عندنا مشكلة، المؤلف لم يفرق بينها. المفرد يقول اقرأوا عندكم: وهو الذي لا يراد بالجزء منه دلالة على جزء معناه كالإنسان. كلمة إنسان لو جينا وقطعناها من هنا، إن هذه واحدة، ثنتين سان، هل يراد بالجزء بجزء أو جزء سان المقصود الإنسان؟ لا. مثلا محمد قسمتها نصفين، مح ومد، تجي تعطي جزء معناه يعطي شيء؟ ما يعطي شيء. إذن لا يراد بالجزء بجزئه معناه. لكن هنا المؤلف مثل رامي الحجارة، اقسمها نصفين، رامي والحجارة، فالرمي يحمل على الفعل والحجارة تحمل على الشيء الموجود، فلذلك جزءه يعطي جزءا من المعنى العام، جزء اللفظ يعطي جزء المعنى العام، لكن هنا لا، ما يعطي. فإيش قال عندك؟ لا يراد بالجزء منه دلالة على جزء معناه كالإنسان، وإما مؤلف وهو الذي لا يكون كذلك كرامي الحجارة، يعني يراد بالجزء منه دلالة على جزء معناه. وضحت الآن؟ طيب خلونا من المؤلف، أو قل العبارة الأخرى مركب، بين قوسين مركب، مرتب، اللي تبغى تقوله قوله. طيب المفرد، خلونا في المفرد، خلاص المركب انتهينا منه. المفرد يا كلي يا جزئي. كلي مثل الإنسان، ايش يقول عندك في الكتاب؟ والمفرد وهو إما كلي وهو الذي لا يمنع نفس تصور مفهومه عن وقوع الشركة فيه. ناخذ لفظة إنسان. لفظة إنسان، لفظة إنسان تنطبق على زيد، تنطبق على بكر، تنطبق على عمرو، تنطبق على خالد، على محمد، إلى آخره من البشر. فكلهم يشتركون في ماذا؟ يقع في الإنسانية، كلهم يشتركون في الإنسانية. فماذا قال؟ الكلي وهو الذي لا يمنع نفس تصور مفهومه عن وقوع الشركة فيه. خلاص؟ قال وإما جزئي وهو الذي يمنع نفس تصور مفهومه من ذلك، كزيد علما. أين هو جزئي؟ سجلوا عنده زيد فقط. زيد هذا علم على شخص معين، هل يشترك مع أحد آخر؟ لا. فزيد هذا غير عمرو غير بكر غير، لأنه شخص قائم بذاته، فما في اشتراك. هنا اللي فيه اشتراك في الإنسانية، إذا قلنا إنسان ففي اشتراك في الإنسانية، لكن هنا أي اشتراك في زيد؟ فهو شخص واحد. حتى لو وجد واحد ثاني اسمه زيد، هذا زيد بن محمد وهذا زيد بن عبد الله، ولا دخل. خلاص. نبغى الآن نأخذ الكلي. قبل ما أكمل، في معلومة مهمة جدا ونحتاجها في علم أصول الفقه وفي المنطق وفي الجدل وفي كثير من العلوم العقلية. خلاص، يتعلق بكلمة كلي وجزئي. صار السبورة هذه ولا خلها بمسحها أنا؟ عندي 3 كلمات. عندي كل وكلي وكلية، يقابلها جزء وجزئي وجزئية. فعكس الكل
الجزء، وعكس الكلي الجزئي، وعكس الكلية الجزئية. وهذه مهمة جدا يحتاجها، هذه المصطلحات مهمة لطالب العلم الذي يريد أن يتقن علم الأصول، وخاصة في باب الدلالات، دلالات الألفاظ، وكذلك يحتاجها في علم المنطق وفي بعض العلوم العقلية. طيب، إذن عندي كل كلي وكلية، وجزء وجزئي وجزئية، نبغى نفرق بينها. طبعا سأفرق بينها بالمثال لتسهل علينا، فنفرق بينها بالمثال. كل جزء، أنا بعطيكم مثال وآتي بأمثلة عليها كلها، ثم أنتم بعدين إن شاء الله تعالى بعد شوية تجيبوا لي أمثلة أخرى. فمثلا في الكل، خذ مثلا في الكل خذ الكرسي. الكرسي هذا يتكون من أجزاء، إيش هي؟ مسامير، خشب، جلد، إيش باقي؟ اسفنج، إيش باقي؟ وغيرها من هذه الأشياء. إذن الكرسي كل، والمسامير، مسامير الكرسي جزء من ذلك الكل، والخشب كذلك، السفنج كذلك، الجلد كذلك. خذ مثلا السيارة كل، تحت أجزاء: الكفرات، دركسون، الماطور، القزاز، الأبواب، إلى آخره، أجزاء السيارة. فالسيارة كل، والكفرات جزء، الماطور جزء، الأبواب جزء. عرفتوا الآن؟ هذا الكل والجزء. الكلي والجزئي تجده في الأشياء المتواطئة. ايش معنى الأشياء المتواطئة؟ تجدها في الأشياء مثل اللي نسميها في علم أصول الفقه في باب المطلق. فمثلا فتحرير رقبة، خلاص، هذا كلي. أي رقبة كافرة، رقبة مسلمة، ذكر، أنثى، صغيرة، كبيرة، سليمة، مريضة، إلى آخره. إذن هذه كلها داخلة في الكلي. فعندما تريد أن تأتي بالجزئي فتقيده بأحد الأوصاف، فتقول الرقبة مؤمنة، أنت قيدته بأحد بأحد الأوصاف، هذا اسمه كلي وجزئي. الكلية والجزئية هذه ظاهرة في العام، مثل قوله تعالى: اقتلوا المشركين. فهنا كل من دخل تحت مسمى المشركين يدخلون، زيد، بكر، عمرو، إلى آخره من المشركين. الفرق بين الكلي والكلية أن الكلي يكفي فيه عمومة بدلي، يكفي فيه واحد، فيكفي فيه رقبة مؤمنة واحدة فقط، بينما اقتلوا المشركين عامة في كل مشرك. فلو قتلت مشرك واحد يكفي؟ لا، لازم كلهم. عرفتوا الآن؟ مثلا هاتونا مثال آخر في العموم. مثلا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، عامة في كل صلاة ولا ما هي عامة؟ عامة في كل صلاة. هل يكفي صلاة واحدة؟ لا. طيب أعطوني أمثلة على الكل والجزء. يلا. أيوة أنت. الشجرة هذا كل، والأجزاء: أغصانها، ورقها، ثمرها، ساقها، جذرها. عرفتوا الآن؟ هذا كله جزء. طيب كلي وجزئي مثل إيش؟ أيوة، كفارة كلي، والجزئي ما تجي يا شيخ، ما تجي. مثل قوله تعالى في القرآن: إن الله يأمركم أن تذبحوا، قولوا بقرة. طيب ثم قيد هذه البقرة بماذا؟ هل لو بني إسرائيل ذبحوا أي بقرة تكفي ولا ما تكفي؟ هذا كلي، لكنهم تشددوا فشدد الله عليهم، فقال: لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تأمرون. ثم مرة ثانية: صفراء فاقع لونها. ثم مرة ثالثة، وهكذا. فهنا البقرة يكفي واحدة، فهذا كلي. الكلية أعطوني مثال، ذكرت أنا مثالين، يلا. مثل إيش في العموم؟ تفضل شيخ. إن الله يحب الصادقين، صح ولا لا؟ في آية كذا: إن الله يحب الصادقين، إن الله يحب المحسنين. في آية: إن الله يحب المحسنين، إن الله يحب المتقين. أي نعم. خلاص.
كل متقين يحبهم الله. هل يحب المتقي واحد والباقي لا؟ لا، أي واحد يتقي الله الله يحبه. واضح المسألة؟ هذه اسمها كلية. قلت شيء؟ طيب خلاص، أحد له سؤال ولا واضحة؟ إذن هذه النقطة الأولى ليست في الكتاب لكنها مهمة جدا، سجلوها. النقطة الثانية مهمة في الكتاب ولكنها مهمة ولكنها ليست في الكتاب، وهي النسب الأربعة. واحد يمسح السبورة. هذه فقط اللي بشرحها من خارج الكتاب، 3 نقاط. الأولى وانتهت، تحفظونها كل كلية وجزء جزئي وجزئية. خلاص. النقطة الثانية مهمة جدا وهي النسب الأربع. خلاص، فرق كمصطلح علمي ما أقدر، لكن أعطيتك الأمثلة. طيب النسب. أيوة شيخ. بصفات الله، صفات أي إنسان مثلا، هذا في الكلي. في الكلي إيه صح. لا في الكلية لا، في الكلي. الكلية تتعلق بالأفراد. ايوه بس هذا متقي هذا متقي هذا متقي هذا متقي، لكن في الكلي يتعلق بالصفات. فقلنا رقبة مؤمنة، رقبة كافرة، رقبة صغيرة، فتختلف. فالكلي والجزئي يتعلق بالصفات، الكلية والجزئية تتعلق بالأفراد. هذا في العموم والخصوص. طيب ننتقل الآن إلى النسب الأربع. سجلوا عندكم النسب الأربع. أولا النسبة بين شيئين قد تكون بالتساوي، قد تكون بإيش؟ بالتساوي، مثل أبيض وأبيض. انتبهوا معي كيف أرسمها على السبورة. أبيض وأبيض، هذا الأبيض الأول ويجي الأبيض الثاني فوقه بالضبط. هذا بالإيش؟ بالتساوي. خلاص. 2 التباين، مثل نعم أبيض وأسود، شكله كالتالي. طالع معي السبورة. هذا الأول وهذا الثاني، هل بينها التقاء؟ لا، هذا اسمه تباين. إذا لم يكن بينها أي التقاء فهي اسمها تباين. وهذه تهمكم بعدين إذا جيتوا تدرسون في الفرائض، موجودة هذا التباين والتساوي وغيره. الثالث العموم والخصوص المطلق. أرسم الشكل وأترككم تجيبون أنتم المثال. هذا شكله، طبعا أحط خط عشان نعرف إيش المقصود. العموم والخصوص المطلق هذا شكله. هذا عموم وهذا خصوص أحد أفراده، مثل حيوان وفرس، حيوان زائد فرس. واضح؟ فالفرس هو الخصوص والحيوان عموم مطلق، عموم وخصوص مطلق. هذا اللي عيناه منكم، كان لصقتوه الجدر. نعم. طيب ننتقل إلى الرابع. الرابع من يقوله؟ أنت؟ لا. أيوة أنت. عموم أيوة أنت. عموم وخصوص وجهي. العموم والخصوص الوجهي. أنا برسمه ثم أنتم هاتوا ليش؟ هاتوا المثال عليه. هذا شكله. فالأول عام من وجه خاص من وجه، والثاني عام من وجه خاص من وجه. خلاص. هذا اسمه العموم والخصوص الوجهي.
ويمكن نعملها على شكل دوائر، دوائر أجود. أعطوني مثال. أيوة أحمد، جمع بين مختلفين، مثل أعطوني البحر والإيش؟ الإنسان والفرس، بينها الحيوانية، وهذا فارس، هذا صاهل، وهذا ناطق. يا سلام عليك. مثل الحيوان، مثل الإنسان والفرس، فتجتمع في الحيوانية، صح ولا لا؟ وهذا يتميز أنه ناطق، وهذا يتميز أنه صاهل. صلاة هذا في الأحكام الفقهية، خلينا في العقلية يا شيخ. إيش قصتها كل شوي؟ إيه نعم. عرفتوا الآن النسب الأربعة يا مشايخ؟ فهمتوها؟ نعم. التباين. ترى أنا عجبني في كتابتها، ما أدري يمكن أخطأ، يمكن نحن أخطأنا أنا وياه. في اللونية. طيب. تنطبق على الأرقام. الأرقام في التباين 2 و3 تباين. طيب إيش تكون؟ أبيض وحيوان. أحسنت. أبيض ومتحرك. بلاش أبيض وحيوان. ينفع أبيض ومتحرك؟ لا ينفع. أبيض وإيش؟ ومتحرك، صح ولا لا؟ إذا نمسح هذه، امسحوها. أبيض ومتحرك، أبيض زايد متحرك. فقد يوجد أبيض غير متحرك، وقد يوجد متحرك غير أبيض، وقد يوجد أبيض متحرك. فهنا أبيض متحرك، وهنا أبيض، وهنا متحرك. فهمتوا معي؟ واضحة؟ وهذا أجود. إذن هذا العموم والخصوص الوجهي. إذن عندي تساوي، تباين، عموم خصوص مطلق، عموم خصوص وجهي. السؤال، يمكن تجيبون لي حالة خامسة؟ ما تقدر، ما معك إلا هذه الأربع الحالات. حاولوا تجيبون حالة خامسة، يلا فكروا، نعمل عصف ذهني. ما في. نعم. تباين هذا هو. تضايف. تضايف ممكن. لا، هي هذه الأربع، هذا عند التجرد. طيب امسح السبورة، صورها، اللي يتأخر يصور ينقلها بعدين. امسح السبورة يا شيخ. المسألة الثالثة، وهي ليست في الكتاب لكنها تهمنا ولا بد أن تحفظ. كل معلومين إما أن يكون نقيضين، إما أن يكون نقيضان، أو ضدان، أو خلافان، أو مثلان. خلينا نشوف كيف ترتيبها. أو مثلان، أو خلافان. طيب، من خلفيتكم الثقافية، معلوماتكم السابقة، أعطوني إيش معنى نقيض. ترى هذا يهمنا خاصة في العلم الشرعي. عندما تدرس كتب بعض علماء الإسلام تجد يقول هذا نقيض وليس بضد، فتقول أنت وش هو النقيض وش الضد، تتورط. عرفت الآن؟ هذا خلاف، هذا مثال. فهذه أربع حالات، إما نقيضان أو ضدان أو مثلان أو خلافان. فما معنى نقيضان؟ نعم أنت. لا يجتمعان ولا يرتفعان. لا يجتمعان ولا يرتفعان. إذن النقيضان لا يجتمعان ولا يرتفعان. تعرف مش معنى لا يجتمعان ولا يرتفعان؟ إنه لازم واحد بس، ما في اثنين. يا هذا يا هذا، يا زي كذا، زي يا حيا يموت، مع أنها لا ضدان. لكن لا، لابد أن يكون أحد ليش؟ واحد من الاثنين لابد منه. يا من يقول المثال؟ أيوة،
الحركة والسكون هذا نقيض إضافي. نعم يا شيخ. الليل والنهار إضافي، لا نبغى حقيقي، ما نبغى إضافي. أنت الوجود والعدم هذا ظاهر في الوجود، ظاهر في الوجود والعدم. شوفوا لا يجتمعان. هل يمكن أن يجتمع الوجود والعدم في نقطة؟ مستحيل. خليكم معي، مستحيل يجتمع الوجود والعدم في نقطة. هل يمكن أن يأتي أن يغيب الاثنان؟ هل يمكن أن يرتفع الاثنان؟ هو مستحيل يجتمعون. مستحيل يجتمع الوجود والعدم في نقطة، ومستحيل أن يرتفع الوجود والعدم. عرفتوا الآن؟ يا موجود يا معدوم، في حاجة ثالثة. طبعا هذا نقيض حقيقي. يمكنكم اللي استخدمتوه أنتم الليل والنهار والحركة والسكون وهذه الأشياء، هذه كلها نقيض إيش؟ إضافي، يعني يختلف، لكنه على كل حال يدخل في النقيضين، يدخل في النقيضين. الضدان نعم، الاختلاف لازم تكمل، الاختلاف الحقيقة لا يجتمعان، لا يجتمعان ويرتفعان لاختلاف الحقيقة. لا يجتمعان، مستحيل يجتمعون الاثنين ذولا، لكن يمكن يرتفعون اثنين، يجي واحد ايش؟ ثالث. هات الألوان، الأسود، الأسود والأبيض. هل يمكن في نقطة واحدة أن يجتمع الأسود والأبيض؟ ها، مستحيل. لكن يمكن يجي الأسود الحالة، يمكن يجي الأبيض ايش؟ الحالة، ويمكن يجي أحمر أو أخضر، لكن يجتمع الأسود والأبيض في مكان واحد لا. إذن لا يجتمعان، لكن يرتفعان لاختلاف الحقيقة، فيأتي الأحمر يأتي الأخضر. الثالث لا يجتمعان ويرتفعان، لا يجتمعان، هقولوا أنتم، ويرتفعان لتساوي الحقيقة. مثل اللي يعرف يرفع يده، ما أريد أحد يتكلم. مثل إيش وإيش؟ الألوان، قولوا الأبيض، الأبيض والأبيض. طيب، باقي الأخير الخلافان المتنافيان أو الخلافان. ها قولوا. يجتمعان ويرتفعان. أحسنت. يجتمعان ويرتفعان. مثل الحركة والبياض. الحركة والبياض، الحركة والسكون. كيف الحركة والسكون؟ الحركة والسكون إما أن تجعلها ضد حقيقي أو نقيض إضافي. اجعلها نقيض أحسن. خلاص، عندي الحركة وليش؟ والبياض. يمكن أن ترتفع الحركة والبياض، صح ولا لا؟ فيأتي سكون وسواد. ويمكن أن يأتي الحركة والبياض، ويمكن أن يأتي الحركة لحالها، ويمكن يأتي البياض لحاله، صح ولا لا؟ إذن يجتمعان ويرتفعان ولا لا؟ إذن عندي لا يجتمعان ويرتفعان وجود العدم، لازم واحد منها. أما هذه لا، هنا لا يجتمعان ويرتفعان لاختلاف الحقيقة، زي ما قلنا الأسود والأبيض. لا يجتمعان ويرتفعان لتساوي الحقيقة، الأبيض والأبيض. واضح هذه الأربع الأنواع، ما في نوع خامس. خلاص، هذه القسمة الرباعية معروفة عند المناطقة، شيخ الإسلام أنكرها وغيره من العلماء. طيب، هذه الثلاث الموضوعات اللي أعطيتكم في الأخير، هذه تهمنا جدا في بعض المصطلحات التي تتعلق بدرسنا إن شاء الله تعالى. نكمل بعد الصلاة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.